السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى معنا في فيديو اخر من الفيديوهات اللي كنطرحوها في قناه كراسه بويما. هذه القناه اللي متخصصه في الدروس المقدمه للستاجير ديال التكوين المهني. دونك الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نحاولوا نستمروا في لي زيتود بريالابل اللي ديجا شفناهم في فيديو سابق. دونك وبالضبط يعني في الفيديو السابق كنا شفنا بيستيل و 5 فورس دو بورتور. في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا نشوفوا لا ماتريس SWOT، la matrice dit les points de force, les points de faiblesse, les opportunités et les menaces. Donc طبعا كما جرت العاده غادي نحاولوا من خلال هذا الفيديو اننا نجاوبوا على هاد جوج ديال الاسئله. السؤال الاولاني quelle est l'utilité de la matrice SWOT. السؤال الثاني comment peut-on tirer les avantages compétitifs à partir de l'analyse de la matrice SWOT. دونك من خلال هذا الفيديو غادي نحاولوا نجاوبوا على هاد جوج ديال الاسئله. ولكن طبعا قبل ما نبداو ونتعمقوا في المساله بقاو في الاول غير يعني داك التحليل اللي ديجا كنا قدمناه في فيديو سابق. دونك كنا درسنا في كنا شفنا في فيديو سابق شنو المعنى ديال بيستيل. دونك قلنا بان بيستيل كموديل كنستعملوه باش ندرسوا لو ماكرو انفيرونمون. كنا شفنا شنو المعنى ديال 5 فورس دو بورتور، وقلنا بان هاد لي 5 فورس دو بورتور كنخدموهم باش ندرسوا لو ميكرو انفيرونمون. طبعا حنايا هنا ملي كنكونوا كندرسوا الماكرو انفيرونمون ولا الميكرو انفيرونمون كنكونوا كنديروا سكون ابل لو دياغنوستيك اكسترن. دابا حاليا غادي نحاولوا ندخلوا اون انترن داخل الشركه وغادي نحاولوا نديروا لو دياغنوستيك انترن. دونك ملي غادي نكونوا كندرسوا SWOT، دونك عندنا SWOT كماتريس كتكون من 4 ديال المستطيلات ولا 4 ديال لي كاز. Les deux premières cases, donc on a les points de force ou les points de faiblesse. يعني نقاط القوة ونقاط الضعف. donc ملي كنكونوا كندرسوا نقاط الضعف ونقاط القوة ديال الشركة فاحنا كنكونوا كنديروا لو دياغنوستيك سكون ابل لو دياغنوستيك انترن. يعني كنا كندرسوا اون انترن شنو هما لي بوين دو فورس شنو هما لي بوين دو فيبليس دو لونتربريز. ومن بعد دونك غادي نشوفوا لي زوبورتونيتي اي لي ميناس. بيان ايفيدامون ملي كنقولوا لي زوبورتونيتي و لي ميناس فاحنا كنهضروا على لي زوبورتونيتي بارابور دونك l'environnement externe. D'accord, donc les opportunités offertes par l'environnement externe, que ce soit le macro ou le micro, ou les menaces, la même chose, donc par rapport à l'environnement externe, donc les menaces, que ce soit par rapport à l'environnement macro ou à l'environnement micro-environnement. Donc طبعا هنايا السؤال اللي كيتطرح هو علاش هاد لا ماتريس SWOT شنو هي لوتيليتي ديالها. ان فيت لوتيليتي ديال الماتريس SWOT اننا ملي كنديروا هاد لو دياغنوستيك انترن وكنخرجوا بنقاط القوه ونقاط الضعف شنو كتسمح لنا هاد المساله هادي كتسمح لنا اننا كنخرجوا سكون ابل لا كاباسيتي استراتيجيك. دونك طبعا غادي نحاولوا اننا نفهموا شنو المعنى ديال هاد لا كاباسيتي استراتيجيك. Mais pour le moment, gardons. Donc, quand l'environnement, on fait le diagnostic interne, quand l'environnement interne de l'entreprise. Donc, quand l'environnement interne, quand les points de force, les points de faiblesse, ou le fait d'étudier donc les points de force et les points de faiblesse, ça va nous permettre de faire quoi? Ça va nous permettre de ressortir la capacité stratégique, que ce soit du projet ou là de l'entreprise. ثانيا ملي كنكونوا كندرسوا لي زوبورتونيتي اي لي ميناس دونك par rapport à l'environnement externe que ce soit le macro environnement ou le micro environnement. فالهدف علاش كندرسوا هاد لي زوبورتونيتي اي لي ميناس c'est pour ressortir ce qu'on appelle les facteurs clés de succès. Donc tout d'abord نبقاو بلي capacité stratégique ولا la capacité stratégique d'après le site web e-marketing.fr. donc la capacité stratégique شنو هي؟ La capacité stratégique d'une entreprise est l'aptitude de ses ressources et compétences à lui permettre de prospérer. Donc, القدرة الاستراتيجية ديال الشركة هي القدرة ديال les ressources ديال هاد الشركة والكفاءات ديال هاد الشركة اللي غيسمحوا لها bien évidemment de prospérer انها تزدهر وتزيد تطور. Donc باش نزيدو نفهموا هاد المسألة أكثر. Les ressources, شنو هما les ressources؟ Les ressources sont les actifs tangibles et intangibles.
يقدر يكون مثلا tangible un matériel, un local, un terrain, un bâtiment. Donc c'est une ressource qui est tangible. Intangible يقدر مثلا يكون une marque, une notoriété, un brevet, etc. Les compétences, les processus de déploiement des ressources. Je ne les compétences. On a les processus de déploiement des ressources. Donc, les processus. وأن طريقة ديال الاستعمال ديال لي ressources. يقدر مثلا الشركة يكونوا عندها دي ressources. هاد لي ressources اللي هما tangible ولا intangible. ولكن le fait أن هاد الشركة ماشي منظمة فهي ما il va pas tirer le maximum de ses ressources. ما تقدرش تخرج le maximum les ressources ديالها. Donc le fait de jumeler entre les ressources et les compétences, وهاد les compétences ils vont être matérialisés sous forme de processus يعني إجراءات عملية ولا طرق عملية للعمل donc من أجل استغلال الموارد ديال الشركة. donc هنا كنجمعوا كما قلنا بين les compétences et les ressources. ملي كنجمعوا بيناتهم كتعطينا la capacité stratégique. هاد la capacité stratégique qui regroupe les ressources uniques et les compétences fondamentales difficilement imitables par les concurrents. يعني le fait أننا ملي كنجمعوا هاد لي ressources ديال الشركة زائد الكفاءات اللي هي matérialisées sous forme de processus فاحنا كنقدروا أننا يعني نخلقوا واحد الشيء اللي هو صعيب أنه يتقلد من طرف les concurrents. Donc هذه هي la capacité stratégique. C'est quelque chose qui va être difficile par rapport aux concurrents d'être imité. Donc هذا المقصود اللي كنقصدوا به donc la capacité stratégique. Pour la capacité stratégique, les facteurs clés de succès. Donc toujours le site web donc marketingstratégique.com, les facteurs clés de succès sont les paramètres stratégiques dont la maîtrise conditionne le succès d'une entreprise par rapport à ses concurrents. Identifier les facteurs clés de succès qui régissent le secteur dans lequel l'entreprise évolue lui permet de comprendre sur quel levier elle devra agir pour être performante. Donc, indirectement, d'une façon très simple, je nomme les facteurs clés de succès, on met les règles de jeu du marché. Les paramètres, d'accord, sur lesquels l'entreprise doit jouer pour réussir dans un marché ou bien pour être compétitif par rapport à ses concurrents. طبعا هنايا نبقاو عاقلين غير على هذه المسألة هذه. Donc les facteurs clés de succès هما les règles de jeu d'un marché. بحال مثلا je dis un exemple métaphore غادي نلعبوا un match ديال الفوت. دونك اذا ما كناش كنعرفوا القواعد ديال الفوت فاحنا ما نعرفوش نلعبوا داك الماتش ديال الفوت. دونك هذا الفكره هو اننا غادي ندخلوا لواحد المارشي خصنا نعرفوا القواعد ديال داك المارشي شنو هما لي فاكتور كلي دو سوكسي ديال داك المارشي اللي عليهم خصنا نشتغلوا باش نكبروا من احتمال ديال النجاح ديال الشركه ديالنا ولا ديال المشروع ديالنا. دونك هذا اللي كنقصدوا به لي فاكتور كلي دو سوكسي. الو من بعد ما جاوبنا على الكاباسيتي استراتيجيك وجاوبنا على لي فاكتور كلي دو سوكسي on les a définis. Donc, on a une marhala الثالثة والنهائية, ce qu'on appelle l'avantage concurrentiel ou compétitif. Donc, je récapitule ce que nous avons déjà vu. Donc, شنو شفنا في الأول في الأصل. Donc, شفنا la matrice SWOT. هاد la matrice SWOT donc راها divisée deux grandes parties. La première partie اللي كنديروا diagnostic interne. Donc ملي كنشوفوا les points de force, les points de faiblesse فاحنا كنديروا diagnostic interne. ملي كنكونوا كنشوفوا les opportunités ou les menaces فاحنا كنشوفوا diagnostic externe ou l'environnement externe. Donc l'environnement interne diagnostic ديالو كيجعلنا اننا نخرجوا la capacité stratégique. هما لي ressources ولي compétences اللي غادي نجمعوهم مع بعضياتهم باش يعطيونا واحد الشيء اللي هو صعيب انه يتقلد من طرف لا كونكورونس. ملي كنديروا لاناليز ديال لي زوبورتونيتي اي لي موناس لوبجيكتيف برينسيبال هما اننا نخرجوا لي فاكتور كلي دو سوكسي. دونك ملي نخرجوا لي فاكتور كلي دو سوكسي
هاد لي ريغل دو جو ديال المارشي اللي اذا قدرنا اننا نميتريزيهم فاحنا غادي نقدروا نكبروا من الامكانيه من لا بروبابيليتي ديال النجاح ديالنا في داك لو مارشي. هاد لي دو ملي كنجمعوهم شنو كيعطيونا سكون ابل ان افونتاج كونكورونسيال ولا ان افونتاج كومبيتيتيف. دونك اذا باقيين عاقلين حنا غادي نرجعوا دابا ليكزامبل باش نبينوا هادشي هذا كامل سو فورم دان اكزامبل. دونك ملي كنا كنديروا لا ستركتوراسيون دو ليدي دو بروجي فواحد المرحله من المراحل في الموديل ديال اشموريا دونك كاينه لافونتاج كومبيتيتيف. دونك كنا ليكزامبل اللي كنا ديجا شفناه ديال الين بوكس وغادي نعاودوا نشوفوه. دونك كنا شفنا سكون ابل لافونتاج كومبيتيتيف فوالا بالضبط فوالا في هذه المرحله هذه. دونك ليكزامبل ديال اشمونيا ملي كنا درنا لا ستركتوراسيون ديال ليدي ديال ليكزامبل اللي شفنا الين بوكس كما شرحت لكم بان هذا البروجي سي ان بروجي اللي هو ايماجينير. دونك كنا جينا وشفنا لافونتاج كومبيتيتيف. دونك هذا لافونتاج كومبيتيتيف بوتيتر ملي غادي نكونوا كنديروا لا ستركتوراسيون ديال ليدي يمكننا نكتبوا هنايا نامبورت يعني يمكننا نكتبوا افكار عامه ولكن ملي غادي ندوزو لي زيتود بريالابل وغادي ندرسوا لونفيرونمون اكسترن ومن بعد غادي ندرسوا لونفيرونمون انترن وغادي نديروا لا ماتريس سووت ومن لا ماتريس سووت يعني لاناليز ديال لونفيرونمون انترن غادي نخرجوا لا كاباسيتي استراتيجيك ولاناليز ديال لونفيرونمون اكسترن غادي نخرجوا لي فاكتور كلي دو سوكسي. دونك هاد لي دو ملي غادي نجمعهم غادي يعطونا سكون ابل لافونتاج كومبيتيتيف. دونك اذا كما تشوفوا هنايا لا ديرنيير فوا قلنا بان لافونتاج كومبيتيتيف ديال هذا البروجي الين بوكس هو سافوار فير اي بروفي. طبعا هذا السافوار فير وهذا البروفي منين جبناه ولا كيفاش غادي يبان غادي نديروا واحد لاناليز نيس ديال هذا ليكزامبل الين بوكس وغادي نديروا ماتريس سوت بوين دو فورس بوين دو فيبليس اوبورتونيتي اي موناس. دونك مثلا لي بوين دو فورس و جانسيست دونك سي ان بروجي ايماجينير هذا الين بوكس. Donc les points de force, on a le savoir-faire des porteurs du projet, c'est un point de force. L'expérience des porteurs du projet dans l'industrie alimentaire, donc voilà, les ingénieurs les radis خلقنا هاد Alimbox, donc déjà دوزو تجارب عديدة في l'industrie alimentaire. زائد un autre point de force اللي هو le brevet. Donc هاد البوكس غادي تبروفتا, donc ce qui fait ça constitue en quelque sorte une protection temporaire. Le point de faiblesse, le manque d'expérience dans le domaine du marketing. Donc, les ingénieurs, le domaine du marketing, donc c'est une faiblesse. Vous avez la forte dépendance aux sous-traitants. Donc les ingénieurs بحكم انهم ما عندهمش يعني غادي يديروا هاد ليدي دو بروجي غادير سو فورم دو بروفي هما يتكلفوا غير بلا لوجيستيك. دونك يعني غير غادي يصيفطوا للمعمل اللي كاين في لاشين ولا كيلكو بار هو اللي غادي يصنع لهم داك البوكس وغادي امبورطيوها غادي يبيعوها في المارشي ماروكان. دونك بالنسبه لهم سي اون كاينه اون ديبوندونس اون فورت ديبوندونس بحكم انهم الكور دو ميتي اللي هي لا برودكسيون ما متحكمينش فيها ما مركزينش فيها هما مركزين غير في لا كونسيبسيون وكيديروا لي بروفي. دونك هنا كاين اون فورت ديبوندونس او سو-تريتون. لي زوبورتونيتي ان مارشي فياج دونك مارشي خاوي. هذه الفكره هذه ما مطروحاش بتاتا كما قلنا لوريجيناليتي دو ليدي في السلايد اللي فات. Il s'agit d'une idée novatrice où le marché des gadgets pour bébés en plein essor. Donc يعني هذا المارشي ديال هاد لي gadgets صغار اللي كيتعطاو لي بيبي دونك سي en plein essor. وعندنا المناس c'est qu'une concurrence très active. La concurrence est très active mais غادي نشوفوا اننا طرحنا هذا المنتوج للبيع دونك اوتوماتيكمون غادي يحاولوا انهم ايميتيو داك لو برودوي. والمشكل هو ان لو برودوي ايميتاب سور لو كور تيرم. يعني واخا عندنا هاد لي بروفي اللي من خلاله اننا كنحاولوا اننا نبروتيجيو ليدي ولا البروجي ديالنا ولكن في البروفي اذا مشينا تبدلنا غير كفكره ما يمكنناش نبروفتيو ليدي ولكن خصنا نبروفتيو ان بروتوتيب ولا نبروفتيو ان شيما ولا داكور. يعني هنا سكيفي ان داك البوكس يمكننا نبدلو غير كيلكو كاركتيرستيك ولا نزيدو دوطخ كاركتيرستيك اوتوماتيكمون البروفي كيتبدل. دونك لو برودوي est imitable sur le court terme. C'est une menace. Mais nous allons l'analyse de l'environnement interne. زائد باش نخرجوا لا كاباسيتي استراتيجيك ونديروا l'analyse ديال l'environnement externe باش نخرجوا لي فاكتور كلي دو سوكسي.
دونك يمكننا نكملوا داك لافونتاج كومبيتيتيف ونجمعوه. غادي نقولوا بان لافونتاج كومبيتيتيف عندنا سافوار فير لي بورتور دو بروجي، عندنا لو بروفي. دونك وبالنسبه يعني هذا اللي غادي يكون هو لافونتاج كومبيتيتيف بالنسبه لهذا لو بروجي، واللي عليه يمكننا اننا نلعبوا pour le court terme en attendant de développer le projet ou de développer une approche marketing spéciale au projet, donc un positionnement spécial, etc. Donc pour pouvoir vraiment être ou là pour pouvoir se différencier par rapport à la concurrence. Donc كنتمنى انني نكون جاوبت على les deux questions. Donc pour rappel, la première question قلنا بان شنو هي l'utilité ديال la matrice SWOT. والجواب كان هو أن la matrice SWOT, ça nous permet de faire quoi? Ça nous permet dans une seule matrice de regrouper à la fois le diagnostic interne et le diagnostic externe. Et à travers l'analyse de cette matrice, on sera capable de ressortir donc la capacité stratégique et les facteurs clés du succès. Les deux, mais qui ont l'avantage compétitif par rapport à la concurrence. السؤال الثاني كان comment peut-on tirer les avantages compétitifs à partir de l'analyse de la matrice SWOT. donc احنا جاوبنا على هاد السؤال. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا في هاد الفيديو، ونتمنى ان نلقاكم ان شاء الله بحول الله في فيديو اخر اللي من خلاله غادي نحاولوا اننا ندخلوا لا بروجيكسيون فينانسيير. طبعا قبل ما ندخلوا لا بروجيكسيون فينانسيير غادي نشوفوا ce qu'on appelle la stratégie commerciale et comment les méthodes à utiliser pour pouvoir estimer le marché potentiel. Donc من هنا الفيديو القادم ان شاء الله نتمنى نلقاكم بألف خير.